اهلا وسهلا احبائي، نتمنى تكونوا كاملين بخير وتكونوا في صحه جيده. عارفه راسي غبت على القناه ديال اجيد فهم اس في تي، بالتالي لنا عوده هاد المره مع دروس ديال جذع مشترك العلمي، وبطبيعه الحال غادي نشتغلوا حتى مع جذع مشترك الاداب ومع جذع مشترك علمي خيار فرنسي. اذا هاد الحصه غادي تكون شويه مختلفه على الفيديوهات السابقه وعلى الحصص السابقه اللي كنا كنصوروا بسبوره وكتشوفوني بطبيعه الحال. اذا هاد الحصه ما غتشوفونيش، غتسمعوا غير الصوت ديالي. فنتمنى هذه الطريقه تعجبكم، لان غادي تكون شويه مختلفه على الطرق اللي قبل وغادي تستافدوا اكثر منها، انا متاكده، وغادي يعجبكم الحال. بطبيعه الحال اي تساؤل بخصوص الدرس تقدروا تواصلوا معايا في لي كومونتير تحت من لا فيديو، او في انستغرام بروف اس في تي كوثر، او في الفيسبوك كوثر اس في تي. اذا فرجه ممتعه. اذا كيف كتلاحظوا معايا عندنا هاد اول وسط اللي غادي نتكلموا عليه. اذا فهو عباره عن وسط مائي، عباره عن وسط مائي اللي هو محدود بهاد الضفه الاولى، اذا كذلك محدود بهاد الضفه الثانيه اللي كتلاحظوا معايا. اذا هاد الضفه الاولى نقدروا نسميوها الضفه ا، وهنا عندنا الضفه بي. اذا لاحظوا معايا ان هذه الكائنات الحيه المتواجده او التي تعيش في هذا الوسط المائي، اذا فهي تختلف عن الكائنات الحيه المتواجده في الضفه ا وفي الضفه بي. اذا هنا كنتكلم على وادي. اذا بطبيعه الحال النباتات كذلك المتواجده في الوسط المائي كذلك فهي مختلفه على النباتات المتواجده في الوسط ا كذلك في الوسط بي. اذا فالاختلاف ملاحظ بشكل جيد في الصوره. نمشيو للوسط الثاني واللي هو وسط اللي غادي يكون وسط مغلق. اذا كيختلف. اذا لاحظوا معايا هنايا عندنا واحد الوسط اللي هو مغلق على الوسط اللي شفنا هنا عندنا في البدايه. اذا هذا وسط مفتوح، هنا عندنا وسط مغلق، وبالتالي كنتكلم على ضايع. اذا بطبيعه الحال الكائنات الحيه يعني سواء نباتات او حيوانات فهي التي تعيش بهذا الوسط، اذا فهي تختلف عن الكائنات الحيه المتواجده في جوانب الضايع، وبطبيعه الحال كتختلف على الوسط الوادي اللي شفنا دابا. اذا هناك اختلاف في الكائنات الحيه. نمشيو وسط اخر اللي هو وسط مختلف على الوسط الاول والثاني، واللي هنا عندنا هذا الوسط اذا محدود من هذا الجزء. اذا هنا كنتكلم على مرج. اذا بطبيعه الحال النباتات اللي متواجده في هذا المرج والكائنات الحيه اللي كتعيش في هذا المرج اذا فهي مختلفه على الكائنات الحيه اللي كتواجد في الضايع وفي الوادي. اذا هنا كنتكلم على وسط ثالث اذا مختلف. عندنا واحد الوسط رابع اخر واللي كتعرفوه جميع، اذا مميز بوجود نباتات واشجار جد عاليه، اذا ذات علو جد كبير ومرتفع. اذا بطبيعه الحال كذلك بتواجد كيتميز بتواجد حيوانات مختلفه على الحيوانات اللي شفنا في هذه الثلاث اوساط السابقه. اذا هنا كنتكلم على غابه. واخر وسط اللي غادي نتكلموا عليه واللي هو اكبر وسط اللي معروف في الاوساط المتواجده في الطبيعه اللي هو الوسط البحري. بطبيعه الحال الكائنات الحيه اللي كتواجد فيه فهي كتختلف على الكائنات الحيه اللي شفنا ولا اللي متواجدين في الاوساط السابقه. اذا هنا كتعريف للوسط البيئي، اذا كنتكلم على انه هو كل وسط محدود جغرافيا اذا ومستقل. اذا ما ننساش انه مستقل عن الاوساط الاخرى. بطبيعه الحال كل وسط كيختلف على الوسط الاخر بفعل توفره على مميزات خاصه به. اذا هنا كنتكلم على تواجد اشجار، هنا كنتكلم على تواجد نباتات، هنا كنتكلم على تواجد مثلا ضفادع و نباتات مائيه، هنا كنتكلم على تواجد حيوانات اخرى. اذا دائما كل وسط كيبقى مختلف اذا على الوسط اذا يعني على وسط اخر. بالتالي هذا الشيء كيجينا من المميزات اللي متواجده في كل وسط. اذا نرجعوا المثال ديال الغابه. اذا كيف كتعرفوا ان الغابه اذا فهي متوفر على نباتات مختلفه، كيف كتلاحظوا معايا هنا نباتات قصيره القد ونباتات جد مرتفعه، كذلك بتواجد كائنات حيه او حيوانات كنتكلم على اللي كتعيش في هذه الغابه. اذا نعطيكم مثال
الزرافه، كنتكلموا مثلا على الحمار الوحشي، كنتكلموا على الاسد، اللبوءه. اذا هادو كائنات حيه متواجده فقط في الغابه، ما غاديش تلقاها في الوسط البحري، ما غاديش تلقاها في الوسط ديال الطايه، ما غتلقاهاش في الوسط اذا الوادي. اذا هادو كائنات حيه خاصه متواجده فقط في الغابه. اذا هنا كنتكلم على ان كل وسط بيئي هو مجموعه من الكائنات الحيه النباتيه، اذا هي اللي شفنا هنايا، والحيوانيه، اذا هما اللي تكلمنا عليهم هنايا، التي تجد داخله الظروف الملائمه لعيشها. يعني ماذا؟ يعني ان هذه الكائنات الحيه راه ما كتعيش في الوسط الا في الوسط اللي اذا بالنسبه لها الظروف اللي متواجدين فيه فهي ظروف ملائمه. اذا هاد الزرافه لا حطيتيها في وسط بحري بطبيعه الحال ما غاديش تقدر تعيش. علاش؟ لان ما فيش الظروف الملائمه للعيش ديال الزرافه. وكذلك نموها، اذا باش تنمو هاد الزرافه خصها ضروري التغذيه، خصها التنفس. اذا بطبيعه الحال وسائل العيش وظروف العيش ما متوفراش في داك الوسط البحري، وبالتالي الزرافه اللي حطيتيها في الوسط البحري غادي تموت. نفس المساله بالنسبه للحمار الوحشي، الاسد الى غير ذلك. كذلك السمكه اللي هزيتيها وحطيتيها في الغابه نفس المساله، اذا فغادي تموت لان ما وفرتيش ليها الظروف الملائمه للعيش ديالها. وبالتالي كنقول ان كل وسط فهو مميز بوجود كائنات حيه خاصه به. بالتالي ما نقدرش نلعب ما بين الكائنات الحيه، يعني نهز كائن حي ونحطه في وسط اللي ماشي ديالو بطبيعه الحال غادي يتوفى، لان الوسط ما كيتلائمش مع العيش ديالو. اذا هنا كنتكلم على تعريف البيئه وعلم البيئه. نعطيكم مثال ديال كائنات، جوج ديال الكائنات الحيه. اذا هنا كنتكلم على حمار وحشي. لاحظوا معايا البنيه ديال الحمار الوحشي فهي كتختلف على البنيه ديال القرش. اذا كذلك ان الوسط اللي كيعيش فيه الحمار الوحشي كيف ما شفنا قبل اللي هو الوسط الغابوي، اذا كيختلف على الوسط البحري ديال القرش. اذا هذا الاختلاف ملي كيجينا من البنيه كذلك ديال الحمار الوحشي. اذا لاحظوا معايا الاطراف ديال هذا الحمار الوحشي فهي كتمكنوا من المشي، من الجري، من صيد الفريسه الى غير ذلك. بينما اذا الاطراف ديال سمك القرش فهي كتمكنوا من السباحه. اذا هاد الاطراف هادو ما تقدرش تلائم مع هذا الوسط الغابوي، اذا فهي خاصه بالوسط البحري. اذا هنا كنتكلم على ان شنو هي البيئه؟ هي مجموعه الظروف المحيطه بالكائن الحي وتؤثر على وجوده وبقائه. اذا كون ما كانش هذا الماء ما كانش هذا الكائن الحي يكون عنده بطبيعه الحال هذه الاطراف بهذا الشكل، وبالتالي هذه الاطراف كتحتم عليه اذا وكتفرض عليه على انه يعيش في وسط ملائم له، في وسط اللي كيناسب البنيه ديالو بطبيعه الحال. اذا على الخلقه ديالو، على البنيه ديالو، الشكل ديالو، اذا كيحتم عليه انه يعيش في هذا الوسط. يعني ان الحيوان ولا هاد الحمار الوحشي اللي حطيتيه في وسط بحري بطبيعه الحال ما غاديش يقدر يتلائم مع الوسط البحري، لان ما عندوش الاطراف ديالو، ما عندوش الزعانف بحال القرش. مفهوم؟ اذا هنا كنتكلم على ظروف لا احيائيه. اذا شنو هما الظروف اللا احيائيه؟ هي الماء، الهواء، التربه. اذا هاد الظروف اللا احيائيه اذا هما هادو الظروف المحيطه. وكاين ظروف احيائيه اذا اللي هي العلاقات بين الكائنات الحيه التي تعيش في نفس الوسط. بطبيعه الحال هذا الكائن الحي ما كيعيش بشكل مفرد، وانما كيعيش مع مجموعه من الكائنات الحيه واللي بطبيعه الحال كاين علاقات بيناتهم. اذا فهاد الحمار الوحشي اذا فبطبيعه الحال عنده علاقه مع الاسد اللي هو كيمثل فريسه ديالو. القرش كذلك عنده علاقه مع مجموعه من الاسماك اللي كيتغذى عليها. اذا هناك علاقات تقدر تكون علاقات ديال مسكن، تقدر تكون علاقه ديال التغذيه الى غير ذلك. اذا هنا كنتكلم على التعريف ديال علم البيئه او ما يسمى بالايكولوجيا. اذا ايكو كتعني لنا مسكن، ولوجيا كتعني علم، اذا علم المسكن او علم يهتم بدراسه العلاقات بين الكائنات الحيه. اذا كل كائن حي شنو العلاقه ديالو مع الكائن اللي كيعيش معاه، والوسط الذي تعيش فيه، وبين الكائنات الحيه فيما بينها. اذا بطبيعه الحال قلنا كاين علاقات ما بين هذه الكائنات الحيه. إذا لتحقيق أهدافه يقوم علم البيئة بدراسة الكائنات الحية في وسط عيشها، فيعمل على جذب مختلف أنواع النباتات
الحيوانات. اذا هاد العمليه ديال الجر غادي تعلموا تولي ديروها ملي كتسمى بدراسه. اذا وعلى البحث عن العلاقات التي تربط فيما بينها ومع الوسط الذي تعيش فيه. اذا ويعتبر هذا العلم علما تركيبيا يعتمد على معارف مختلفه متعلقه بالبيولوجيا. اذا هنا غادي ندخلوا البيولوجيا، غادي ندخلوا الجيولوجيا، غندخلوا الرياضيات لان غادي نحتاجوا نحسبوا شي شويه، والفيزياء كذلك. اذا الا بغينا نوضعوا تساؤلات ديال الدرس، اذا اول تساؤل كنطرحوا اللي هو ما هي التقنيات المعتمده في علم البيئه. كاينين مجموعه من التقنيات اللي كنعتمدوها باش نقوموا بدراسه علم البيئه. كذلك غادي نتكلموا على مساله اخرى واللي هو المثال ديال شجر الاركان. اذا كيقول لنا ان يتواجد شجر الاركان بالمغرب في منطقه توزيع جد محدوده. اذا المنطقه ديال التوزيع ديال شجر الاركان اذا هي هذه. اذا لاحظوا معايا ان هاد شجر الاركان اذا فهو كيتواجد فقط في هاد المنطقه. اذا ما كاينش في جديده، ما كاينش في مراكش، ما كاينش في شيشاوه، كاين فقط ما بين الصويره اذا حتى تقريبا تيزنيت، وكيسالي هنايا عندنا في تارودانت في الشرق. وبالتالي كنقول ان شجر الاركان هو واحد النبات اللي كيعيش في منطقه جد محدوده، يعني ما كيعيش في كاع المناطق. علاش؟ لان هذه المنطقه هي الوسط عيش ديالو. بطبيعه الحال ما كيعيش في اوساط اخرى. نعطيكم مثال اخر، مثلا عندنا الكوبرا، الجبال الكبرى. اذا فهو يتواجد فقط في المناطق الحاره. بطبيعه الحال هاد الثعبان ديال الكبرى ما غاديش تلقاه في منطقه مثلا في الشمال القطبي، ما غاديش تلقاه في روسيا، غادي تلقاه فقط في المناطق الحاره. علاش؟ لان ديك المنطقه الحاره هي الوسط العيش ديالو واللي فيها الظروف الملائمه للعيش ونمو هذا الكائن الحي. اذا هادشي علاش كنتكلموا على البيئه. اذا البيئه ديال هاد الثعبان الكبرى كتبقى في المناطق الحاره فقط، وكذلك البيئه اللي عيش شجر الاركان اذا كتبقى فقط في هاد المنطقه اللي تكلمنا عليها. اذا هنا كنطرحوا التساؤل الثاني، اذا ما هي العوامل المسؤوله عن توزيع الكائنات الحيه داخل مساحات محدده؟ اذا غادي نحاولوا نجاوبوا على هذا التساؤل بطبيعه الحال في الدرس. نمشيو لعنصر اخر. اذا قلنا ان كل وسط طبيعي يتوفر على كائنات حيه خاصه به، تكلمنا عليه من قبل. اذا تتمكن من الاستمرار داخلها والارتباط فيما بينها بمجموعه من العلاقات. غادي نعطيكم مثال. اذا دائما كنرجعوا للمثال ديال الوسط الغابوي. اذا لاحظوا معايا كاين بزاف ديال العلاقات ما بين هاد الكائنات الحيه اللي كنتو تكلمتوا عليهم في سنه اولى اعدادي فاش كنتو تكلمتوا على السلسله الغذائيه. اذا كنا كنتكلموا على ان كل كائن حي يؤكل من طرف كائن حي اخر. اذا لاحظوا معايا نعطيكم مثال ديال سلسله غذائيه. اذا عندنا بقايا نباتات، اذا فهي تؤكل من طرف الدوده تؤكل من طرف الثعلب. اذا الثعلب يقدر يكون يؤكل من طرف اذا كائن اخر. نعطيو مثلا عندنا الارنب يؤكل من طرف اذا الثعلب الى غير ذلك. اذا لاحظوا معي ان كاينين علاقات غذائيه ما بين الكائنات الحيه. اذا هنا كنجي للتساؤل الموالي، اذا ما هي انواع العلاقات التي تربط بين الكائنات الحيه داخل الاوساط الطبيعي؟ اذا واش كاينين غير علاقات غذائيه او لا كاين اذا علاقات اخرى؟ اذا كذلك ما ننساش ان البيئه اذا فهي كتعرض باستمرار للتدمير، اذا بسبب كيتسبب في خلل يلحق توازنها وتكون اسباب هذا الخلل اما طبيعيه او بفعل تدخل الانسان. اذا من بين اسباب اذا ديال تدمير البيئه او لا الطبيعه، اذا هنا كنتكلموا على دخان المصانع، كنتكلموا على الرعي الجائر، كنتكلموا كذلك على الحرائق. اذا هادو كلهم كيخليونا نوضعوا تساؤل رابع واللي هي ما هي اشكال الخلل في التوازنات الطبيعيه، وما هو دور الانسان بطبيعه الحال في الحفاظ عليها، لان الانسان عنده دور كبير في الحفاظ على الطبيعه. عبارة عن مدخل إلى علم البيئة. نتمنى يكون شوية وضحت الصورة بخصوص هذا الدرس. أي تساؤل كيف قلت لكم اكتبوه لي في التعاليق. خليتكم في رحمة الله، وإلى الفيديو الماجي إن شاء الله.